Hi guys، تصوروا كنصور لكم فيديو دابا 7:30، وانا خاصني نحط لكم الفيديو مع 8 كما وعدتكم، وكنصور لكم دابا وخصني ندير مونتاج صوره مصغرة وكلشي، ولكن المهم هو نحط الفيديو ديال اليوم خفيف كلشي. اول فيديو كنهز جوجل كتكتبي فيه مثلا، المهم كتكتبي فيه شي حاجة وكتشوفي هو الكلمات اللي عطاها لك. ف يلا معايا. Okay، اول حاجة المهم هنايا خديت جوجل، غنكتبو علاش البنات، علاش البنات. المهم انا غادي نحط لكم screenshot هنايا، علاش البنات PDF، البنات PDF، البنات في المنام. ها البنات في المنام. Okay، البنات بوحدها، البنت المفلسه والبنت الغنية، البنات للطبخ، بنات للطبخ. كيفاش بنات للطبخ؟ Okay، غندوزو للجملة الثانية. علاش كل مرة كنقول الله، كنقول علامة استفهام. صافي. Okay، 3. كيفاش نعرف اللي غنكتب دابا؟ كيفاش نعرف عندي خطيه؟ كيفاش تعرف عندي خطيه؟ نتخليها وقيله ديال الكسيدات وداكشي ما عرفتش. المهم غندوزو ل4. منين كيبداو الناس؟ منين كيبداو الناس في المنام؟ صراحة غريب هاد جوجل كيعطيني شي اجوبه. منين نبدا؟ منين نبدا؟ ندوزو ل6 على ما اظن، ولا 5 ولا 5 ولا ما عرفت. المهم شنو ممكن اذا، شنو ممكن يكون اذا ي الياء، شنو هي ديك الياء؟ اذا من، اذا الله، اذا الله، اذا تاء. غريب. دابا round ما عرفتش شحال. المهم علاش كل مرة، شنو هي علاش كل مرة نقنع، نقعي، نقعه، علاش، كيفاش، علاش خليك. المهم ما عرفتش، ما فهمتهاش. المهم دابا ندوزو لسميتو الاخر. شنو الغريب في، غنكتبها في المنام، ما حتى مالهم مع المنام. في المغرب، فيلم الف لام ميم. دابا ندوزو الاخرى. صراحة كنت كنتوقع اجابات اخرين، ولكن عطينا اجابه. واش ممكن طماطم؟ واش ممكن طماطم؟ متعلق هادشي كله بطماطم. طماطم، خضار. المهم كيفاش نتعامل مع، كيفاش نتعامل مع ولدي؟ ما فهمتش هادشي. المهم غندوزو round، اخر round. شنو اغرب حاجة ممكن نشوفها؟ ممكن نشوفها، تشوفها شنو هادشي؟ المهم بصراحة عطا ليا جوجل اجوبه اللي ما كنتش متوقعاها ابدا. صراحة عطا ليا جوجل شي اجوبه ما كنتش متوقعاهم صراحة، كنت كنتوقعها صراحة ما عرفتش. المهم شحال ما عرفتش قلت. المهم. هكا كان la vidéo ديال اليوم، خفيف وظريف. المهم كنتمنى يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وقولوا لي عطوني افكار فيديوهات، حيت هذا هو السبب انني ما كنحطش لكم بزاف، اخترت غير يومين. حطوا لي افكار فيديوهات تبغوني نديرهم لكم. Yeah, bye bye, I love you.